القحطاني ماذا قال قبل هذه المباراة؟ الحمد لله رب العالمين أولا وأخيرا. بالنسبة للإصابة، إصابة الرباط الصليبي، في لعيبة يقدرون يلعبون بعد 5 أشهر وفي لعيبة لا، يعني 6 شهور 7 شهور، هي تختلف. لكن الفرق بين اللعيبة هذول إنه بعد 5 أشهر أنت تكون في مرحلة الريسك، يعني في مرحلة الخطر، في أي لحظة ممكن ترجع لك إصابة لأنك ما اكتمل شفائك التام. أنا الجهاز الطبي عندي في النادي لا، يعني رافض تام مشاركتي إلا لما أكون إن شاء الله جاهز 100%. وأنا الحين انتقلت من مرحلة الركبة المصابة إلى التوافق العضلي بين الرجل اليمنى واليسرى، وهذا كله إن شاء الله الحمد لله أنا قطعت أكثر من نسبة 80% على حسب آخر اختبار سويته قبل يومين. وإن شاء الله على كلام الجهاز الطبي بحول الله قوته بعد 15 يوم إن شاء الله أستطيع المشاركة إن شاء الله. ياسر، ما فيه أنه حسب ما تردد أنه تقصير منك تسبب في تأخير عودتك؟ لا، مو تقصير كيف يعني؟ تقصير في أداء في الإعداد؟ لا ما كلام فاضي هذا. الناس صيف يحبون يسولفون بعضهم. حتى لو كنت جاهز للمشاركة ما راح أكون جاهز مشاركة إلى 90 دقيقة يعني على طول. تبدأ تكون مشاركة بمراحل يعني. على منتصف الموسم كابتن؟ لا إن شاء الله لا، وين. لا يعني بالكثير خلينا نقول للمشاركة الحقيقية يعني ودقائق يعني أكثر ممكن خلينا بعد التوقف الأول. توقف شهر تقريبا. بتكلم أنا وياك عن موضوع التتويج والتتويج في كأس السوبر. حصل لغط في تتويج كأس الخادم الحرمين الموسم الماضي. الموسم هذا لاحظناك ابتعدت عن التتويج، هل أنت يعني ابتعدت عن الإشاعات والأقاويل؟ لا أبدا، ولا فكرت. واللي يتكلم من اليوم إلى يعني يوم القيامة، ولا شلت في بالي، بالعكس. ولا زلت أرجع وأقولها، أي كاس حق الهلال أنا اللي حطلع المنصة في أي لحظة كانت يعني. ولا حد يقدر يحرمني شرف إني أشيل كاس باسم نادي وتفرح في جماهيري. لكن لا الحديث اللي بيني وبين محمد في كاس السوبر إنه إحنا نبي دائما إذا جينا نفرح في كاس اللي يدخلون الملعب ما يخلونا نفرح في الكاس يعني. ونص زملائنا يعني اللعيبه ما يشيلون الكاس يعني. فكنا نتكلم انه خلونا نمشي يعني، نبتعد عن الزحمه ونخلي اللعيبه كل واحد يعني يمر عليه الكاس ويفرح فيه يعني في الملعب، يعني ما يفرح فيه في غرفه الملابس يعني. هذا كان الحديث. لكن خليني ارجع اتكلم في النقطه هذه يعني. اللي يتكلم في الموضوع هذول ناس ضعاف نفوس، لانهم يبحثون انهم يسوون مشكله سواء بيني انا وبين اخوي محمد شلهوب او بين زعزعه الوضع والاستقرار الهلالي حاليا. يعني الحمد لله في استقرار بشكل خرافي جعل من الهلال انه يكون بطل في كاس الملك وبطل في كاس السوبر. فهذا شكلهم نبهم ضمير معهم تعورهم شوي، فيبغون يسوون زعزعه. وانا من اللحظه هذه اوجه رساله لكل هلالي، اقول اللي حيتكلم في مواضيع زي هذه انا اشك في ميوله صراحه. هل تعتقد كسبكم لكاس الملك او كاس السوبر انتهى زمن النصر امامكم انتم كهلاليين؟ لا ما اعتقد انه زمن النصر ينتهي. النصر فريق كبير. لا يعني النصر فريق كبير بتاريخه، بجمهوره، بنجومه، يعني باداراته ورئاساته كلهم يعني. وبالعكس احنا من مصلحتنا دائما تواجد النصر في كل محفل ومنافسه لنا، لانه هو المنافس الحقيقي على مر التاريخ يعني للهلال.